واحد الدري كنا غاديين انا وياه البارح، ياك؟ اه. غاديين انا وياه تنهضروا في داكشي ديال الحلال والخدمه. طلعنا في جي الدار الحمراء من الفوق، عند واحد الشركة ماجوره، لقى 100 درهم. زيد كمل وزيد كمل اصاحبي، ما خصكش تحبس. وانايا ارفع الصوت. وانايا شحال ارفع صوتك. انا من صغري وانا عايش في المغرب عمرني ما لقيت حتى درهم. زيد. واحد جا من مورايا لقى 100 درهم. كنا غادي في الطريق وحنا نلقاو 100 درهم. عيش معاه، نفرق معاك، نفرق معاك، ما بغاش. لا انا ويلا. قال يلا تا تاخذها. انا ويلا. وهذا نتمناو اللي شاف هذا الفيديو يدير j'adore، like و commentaire، واللي ما اشتركش يشترك معنا في القناة، وديما الجديد مع خويا عثمان. الله يحفظك. تحياتي. وتحية لكم وتحية لخويا ابراهيم. يلا. بيس ليك.